Hello، مرحبا بكم. اليوم حبيت نشارك معاكم شحال كنت ندخل à peu près من اليوتيوب. Bon، كنت نلحق حتى 1800 اورو، mais دوك مانيش ندخل. Voilà، حبيت برك كي شفت الاورو تفكرت هذوك الايامات، حبيت نبارطاجيهم معاكم. شوفوا خاوتي، اللي عنده كاش حرفة ولا موهبة ولا اي حاجة، ننصحو انه يبدا يخدم في اليوتيوب ولا يقدر يدير دروس، ولا كاين ناس عندهم مواهب وصوالح يقدروا يبارطاجوهم ويلقاو ناس يسمعوهم ويحبوا يتفرجوهم. Alors نقول لكم ما تراطيوش هذه الفرصه، اليوتيوب راه مكسب حقيقي. Imaginez نتوما راكم تحوسوا على خدمه، قادرين تحققوا هذا المبلغ في كل شهر، خير من الوظائف في الجزائر والمشاكل. تو مانيش نقول لكم حبسوا الوظيفة تاعكم، بصح تقدروا تزودوا المدخول تاعكم. Bon، هذه 1000 اورو، هادو راهم 10 ورقات كيما هاك، بدراهمنا راهي تسوى 24 مليون. Alors profitez حتى تلحق حتى 25 مليون. Imaginez كل شهر تربح من اليوتيوب 25 مليون، هاك درت l'affaire. Bon، tellement ني فرحانة بهاد الاورو حبيت نبارطاجيه معاكم. دوك واش رايكم؟ قولوا لي نشريهم ايفون او هاني حابة نشري ايفون، حابة نزيد نلم ولا نزيد نلمهم ونشريهم طوموبيل، ولا نسافر بيهم، ندير فيزا ونسافر. كتبوا لي في les commentaires. حبيت ندير لكم هذا الفيديو هكذا برك. اذا عجبكم ديروا like، comment وبارطاجوا الفيديو. Bisous bisous، صحة سحوركم.